السلام عليكم الإخوان. اللي عنده شي مشكل في البورت يو اس بي اللي مبقاوش كيقراولو، هو غالبا المشكل ما كيكونش مثلا من نحاس مثلا مبقاش شاد، ولا الديبو هذا ما كيكونش قليل. غالبا المشكل ديالهم كيكون من هاد الايسيات هادو، الايسي هو اللي كيدير المشكل. هاد الايسي هذا من كيولي بيه شورت كيقطعو هاد اليو اس بي، ولا الكوندنساتور. هاد الكوندنساتور من كيمشي هذا، هاد الكوندنساتور كتعوض هذا. ضروري خصو يتشونجا هاد الايسي هذا. انا كان وقعلي مشكل فيهم وشونجيت هاد الايسي. هو كيبان راه انه مبريباري، كيبان راه مخدوم، هذا راه شونجيتو ولقيت الحل. قسما بالله لا طريقة صحيحة 100%، طريقة صحيحة 100%. لكن عندك مشكل في البورت، عقل ان الحل ديالهم هي هاد الايسي هذا يتشونجا. وانا كنت لقيت مشكل في هاد البيسي هذا، حيت هاد البيسي ديالي انا نيت كنخدم بيه كنحتاج البورت يو اس بي. منبقاتش غير هادي وحده خدامة، وهادي اضطريت انني خصني ضروري نصلح هادو، وصلحتهم باذن الله. ولقيت المشكل هو في الايسي. كل شركة وشنو كدير. هاد الشركة هادي كدير ايسي بحال هذا، اي او 13. وواحد اخر هو هذا باقي ديالها، باقي هذا نشونجي. هذا كيتحكم في هاد البورطات هادو. حيت هاد البيسي اللهم بارك كيخدم 6 بورت يو اس بي. هذا لابتوب. ودابا من لقيت الحل لهذا هو لهاد الجهة هادي، فكرت انني نشونجي هاد الايسي هذا. هو هاد الايسي هذا فكرت انني ثاني نشونجيه، حيت عرفت ان العملية ناجحة 100%. حيت جربتها انايا، دابا راه غادي نجربها في هاد الجهة ان شاء الله. المشكل كيفاش اكتشفتو؟ سهل. الميتريكس او الامبير متر كتكتشف الشارج. كدير الميتريكس على السنسور وكتبع الخطوات. انا ديجا محيدو، باش نوريكم الطريقة. انا ديجا محيد هاد الايسي باش نوريكم المشكل. بسم الله. مكاينش شورت. كتسمعو؟ هنا كيبين راه كاين مشكل. هنا كيبين ان البورطات راه ما خدامش. بورت ايرور اوايز.
نشونجي هذا يخدملك. أنا إن شاء الله غادي نشونجيه وغادي يرجع لكم. غنشونجيه وغادي يرجع لكم. هذا ماشي كيدير هكا، هو اصلا هو محيد. انا اصلا محيد، هو محيدو انا. من غادي نلصق واحد باقي سامارش غادي يخدم. ايسي كيما كان. حتى حيدتو من لابطوب اخر. خص الايسي يكون عنده غير نفس الدور. هذا راه عندي محيد هذا، حيت باش كيكون لاصق كيدير الايرور. وهاد التجربة كتنطبق على جميع البيسيات، غير هو كل ايسي والشكل ديالو، فهمتي؟ دائما دايرها بلا الايسي. هادي واحد لالين تقطات، ومن تقطات كملناها بواحد. هاد الايسي داروه هنايا على حساب ما تقدهمش هنايا يخدمو فهاد الكارت مير هاد. الكارت مير دارو فيها غير هاد الكونداساسيون. كذلك نفس الخدمة هنايا في هاد الجهة هادي، الكونداساسيون هي هادي والايسي هو هدا. ودير